بها. وأيضا قد أجزتكم إجازة عامة بكل ما ورد لنا وصح لنا من ما أسند من الكتب والمؤلفات والمسموعات والمقروءات، كل ما صح لنا من إجازة عن شيوخنا واتصل إسنادنا به قد أنقله لكم الآن إجازة عامة وإجازة خاصة في كتاب منظومة عقيدة العوام. فقد أجزتكم، قولوا قبلنا. وصلى الله وسلم وبارك على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. يا شيخ فهيم، هيا سمعنا شيئا من المدح يا شيخ. هيا. الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول والأخير الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع. وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة، فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق، وقائم غني وواحد واحد قادر مريد عليم بكل شيء، سميع بصير والمتكلم له صفات سبعة تنتظم، وقدرة إرادة سمع بصر حياة علم كلام السماء، وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله، أرسل أنبياء ذوي الفطانة بالصدق والتبليغ والأمانة، وجائز في حملهم من عرض بغير نقص كخفيف المرض، عصمتهم كسائر الملائكة واجبة وفضل الملائكة، والمستحيل ضد كل واجب، فأخذ ل50 بحكم واجب، تفصيل 25 لازم كل مكلف محل سنون هدوما صالح وإبراهيم كل متبع لوط وإسماعيل. محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضل، أبوه عبد الله عبد المطلب، وهاشم عبده سلفي الأسير، وأمه حليمة السعدية مولده بمكة الأمينة، وفاته بطائبة المدينة أتم قبل الوحي 40، وعمره أولاده فمنهم 3 من الذكور تفهم، قاسم وعبد الله وهو الطيب، وطائر بذين ذا يلقب، آتاه إبراهيم من سرية، فأمه مرية الكبتية، وغير إبراهيم من خديجة، هم 6 فخذ بهم وليجة، و4 من الإناث تذكر، رضوان ربي للجميع يذكر، فاطمة الزهراء بعدها علي، وابنهما السبطان فضلهم جلي، فزينب وبعدها رقية، وأم كلثوم زكت رضية، عن 9 نسوات وفاة المصطفى، خيرنا فاخترنا النبي المقتفى، عائشة وحفصة وسودة، صفية ميمونة ورملة، هند وزينب كذا جويرية، للمؤمنين أمهات مرضية، حمزة عمه
إذا وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يسرى وبعد إسراء عروج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما من غير كيف وحصار وافترض عليه خمسا بعد 50 فرض وبلغ الأمة بالإسراء وفرد 5 بلا امتراء وفاز صديق بتصديق له وهذه عقيدة مختصرة وللعوام سهلة من ينتمي للصديق المصدوق والحمد لله وصلى سلم على النبي وكل مرشد وكل من بخير هدي يقتدي وأسأل الكريم إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل أبيات حي غر جمل سميتها عقيدة العوام من واجب في الدين بالتمام وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. بارك الله فيك شيخ. متصلة بالسادة إلى صاحب المنظومة وهو سيد أيضا، ثم هو عن السيد مفتي المالكية السيد محمد بن علوي المالكي الحسني وهو سيد أيضا، عن والده السيد علوي بن عباس المالكي وهو سيد، عن والده السيد عباس بن عبد العزيز المالكي وهو سيد، وعن مفتي المالكية الشيخ عابد بن حسين وهو سيد مالكي، وعن مفتي الشافعية السيد أحمد بن زين دحلان. سيد من؟ أحمد بن زين دحلان، وأحمد بن زين دحلان يرويها عن السيد أحمد بن السيد رمضان المرزوقي، فهي من سيد إلى سيد عن سيد، وتتكلم عن سيد العلوم، ومن سيد العلوم علم العقيدة. وصلى الله على سيدنا محمد. أسأل الله أن يبارك فيكم، وها قد وصلت الأمانة عندكم فحافظوا عليها، حافظوا عليها، لأني دائما أقول إن الإسناد ليس ورقة تكتب، بل الإسناد نور يسري من الشيخ إلى التلاميذ ومن التلاميذ إلى تلاميذهم. ليست ورقة تكتب وفقط، إنما هو سر يسري ونور يتصل وإمداد يمد، ويمد الطالب بمدد شيخه، ويمد بمدد مشايخه، ويمد بمدد العلم والهداية، وإلى بمدد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فحافظوا على هذه الأمانة التي بين أيديكم، جزاكم الله خيرا، واحفظوا المنظومة وتعلموها واجعلوها أساسا وقاعدة تنطلقون من خلالها إلى فهم علم العقيدة بتفاصيله، فإن لم ندر على تفاصيل هذا العلم، وإنما وقفنا على الأسس والقواعد الأولى كأنها للمبتدئين، وهو قال يعني جعلتها منظومة لمن؟ للعوام سهلة وميسرة. شكرا يا شباب، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني. أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني. أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني. كتاب الله أحمله ولا أرضى به ثاني، وهدي محمد يسري يهذب في وجداني. درست العلم والأدب فقه الشرع قواني، درست العلم والأدب فقه الشرع قواني. علوم الدين والدنيا تعانقني وتهواني. أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني. أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني،
أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني. أقول الحق لا أخشى عدوا عنه ينهاني، لواء الدين أرفعه وأستقوي بإخواني. هوان العرب أرقني وبأس الغرب آذاني، هوان العرب أرقني وبأس الغرب آذاني. وصمت القوم آلمني وجرح العز أدماني. أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني. أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني. أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني. أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني. دياري يا لغربتها وقلبي مثقل عاني، وجامعتي لها سبق إلى الآفاق أعلاني.